سيدي، السلام عليكم. روتيني اليومي، هذا هو روتيني اليومي. خوكم عبد الرحمن toujours. اللي خاصها كاش فراخ ولا خاصها شتلة ان شاء الله نبيعو له، مكاش مشكل. راه كاين الرقم كنت لكم في ال commentaire، نديركم رقم الهاتف تاعي. اللي خاصها كاش فرخ ولا كل الاعمار ان شاء الله باذن الله. نطلع كل ما يكبروا الفراخ كل ما تزيد دير la pâte تعمق، كما نقولوا ديرها ثقيلة. كل ما يكبروا الفراخ تقلها. صاي خوتي، ومازال وقت الانتاج حتى لسبتمبر، مازال وقت الانتاج حتى لسبتمبر. مازال عندي كوبلات يخدموا عادي. يقول لكم لي كيما قلت لكم، لي روزي بكري يوجد بكري يطيح بكري، ولي روزي retard يطيح retard. والمقنين العادي اللي يطلع naturel يطيح حتى سبتمبر باش يطيح. صاي متفاهمين خوتي؟ وهذاك الفرخ اللي وريته لكم، هذاك شتله حفاظه، هذاك كما قلت لكم تجربه وكاع كنا الصباح ما عرفتش نعبر لكم. هذيك تطيح شتله الحفاظه، هذا كانت امه عاد توكل فيه وهو كان يغازوي. على قلت لكم من على 6 اشهر ان شاء الله باذن الله عز وجل نوريه لكم يوجد من على 7 اشهر ولا 8 اشهر يوجد، يولي يغني وغنى صافي وكلشي. صافي خوتي، والتاكيل هذا هو، ها هو التاكيل. تجبد الفرخ، ها بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. باركوا لنا شاشة في رزقنا، بسم الله. وكان معكم خوكم عبد الرحمن toujours. مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.